Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية اللي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34، ولل double vitrage ب $75، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. كلنا بنعرف انه كل اعصاب وشرايين الجسم موصولين بالاجرين، كلنا بنحب نعمل foot massage لانه من وقت لوقت الشرايين بتعقد مع بعض وبتعمل وجع وتعب وارهاق، وكثير اوقات بنحس بعقده خاصة ببطة الاجر. هون بتجي اهمية ال foot massager، بتستعمل ك Swedish massage، يعني وقت بدنا نعمل relaxation او therapist massage. لكل يلي عندهم مشاكل بجسمهم 15 دقيقة كل يوم بس، وبترخي لنا كل الاعصاب والشرايين، وبتحرك لنا الدورة الدموية، وبتشيلنا الاوجاع خاصة يلي بالظهر او بالراس. باختصار ال foot massager كانه رحنا على الشغل الصبح ورجعنا تعبانين، وبس نحط اجرينا فيها ربع ساعة كانه رجعنا قمنا على بكره بكير منشطين. مكفوله لمدة سنة، foot massager بتحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه توصيل اضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. Stop Age Cream من أهم مستحضرات العناية بالبشرة، بيساعد على إزالة التجاعيد والمحافظة على شباب البشرة. Stop Age بيشتغل على إراحة العضلات تحت البشرة، وهيك بتمحى التجاعيد تدريجياً. نتائجه رائعة وبتظهر النتائج ابتداءً من اليوم العاشر من استخدام Stop Age Cream. Stop Age Cream بيعطي الملمس الناعم للبشرة، وهيك بنقول حافظوا على شباب البشرة أقل شيء 10 سنوات لقدام باستخدامكم المتواصل ل Stop Age. هالكريم يستخدم مرة يومياً المساء بعد الغسيل البشرة. Stop Age بتحصلوا عليه ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لكم الا تستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكثيرة والطبيعية 100%، والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها vitamin A، vitamin E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حرق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونطهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ علبتين Moringa Tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا ثقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر، ارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا عليها، والعرض هلا لما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. بدك تضعف وتعمل جسم رياضي انت وقاعد بالبيت من دون تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية. جهاز واحد لجسم قوي ومشدود وبلا دهون. حارق الدهون Smart Fitness هو electromuscular stimulation. 15 دقيقة من Smart Fitness كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. Smart Fitness بيشتغل على عدة ميلات، من ورا، من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا منها بنفس الوقت. كما إنه مزودة بعدة programs، هالمكنة بتشتغل على بطارية وفينا نستعملها بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب، وبحيلا محل لأنها خفيفة وفينا على طول نخليها معنا. Smart Fitness بتحصلوا عليها ب $88 بس. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. في كتير شوب. أسرع وأهين طريقة لتبريد حيلا غرفة Arctic Air، من أحدث تكنولوجيا لترطيب وتبريد الجو. هي عبارة عن هالمكنة يلي ما قلنا إلا نعبيها مي بس ونوصلها بالكهرباء وندورها ونتركها تشتغل، وهي كفيلة بتبريد الغرفة يلي نحن قاعدين فيها. Arctic Air مش بس بتبرد الجو، بتنقي الهواء الملوث كمان، وأهم شيء إنه فينا ننقلها من غرفة لغرفة وبتمشي على 3 سرعات. Arctic Air صديقة للبيئة وفيكن تحصلوا عليها ب $80 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.